السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم بنات؟ جيتكم فيديو جديد البنات. كيف ما عودتكم حنا اليوم غادي شادين الطريق الفاس، غادي لمولاي يعقوب ان شاء الله باذن الله. حنا دابا في الخرجه ديال الخميسات، تبارك الله مناظر هنا غزاله. وقفنا البنات هنايا في هاد المناظر، غادي نفطروا هنايا، جبنا الفطور ديالنا معانا، غادي نفطروا، غادي نشارك معكم كاع المراحل.
هانتوما البنات خرجنا البنات مع 6 الصباح. من 6 الصباح حنا شادين الطريق. يلا وصلنا دابا الخرجه للغابه كاينه في الخميسات. شي زوينه البنات، مناظر غزاله البنات. خليكم مع الفيديو حتى الاخير، ما تنسونيش من لي لايك ديالكم زوينين. شكرا للناس اللي متبعيني من خارج الوطن وداخل الوطن، كنرحب بهم. مرحبا بكم. فين ما مشيت البنات غادي نشارك معكم المراحل كلها هيايا. خليكم في الفيديو حتى الاخير، غادي تشوفوا كل شيء. ها هنا قدامي يا سيدي احنا البنات دابا غادي نطيبوا البيض باش الفطره. عمرنا اتاي يعني نديرو الخبيز في الكيس راسك كيجي على مزوينات ديري مع كريميج نديرو الخبيز فيه. طبيعي ما نقولش لكم البنات غزاله الطبيعه. واحد المنظر واعر. كمالي تعالي يا امين تعالي كل البيضات والله واش بنت عمي هذا البنات. يجي المزيقل معاهم يا كنت مديره ويا اتاي في الغابه تاع الخميسات. لا القنطره ديال الواد بهت. البنات ها نسمعوا اش قال الرجل بنت عمي. قال في القنطره ديالاش واد بهت. هاد البلاصه اللي حنا جالسين فيها ولكن راه غزاله ما شهيتكم فيها حتى الناس جايين. هاي وقفت اتاي كنت قلنا في مثلا نوردين يجيك شويه من الصوص. غير يا اختي الصبر انا مالي انا رانا ولا برك دوزي امين جلسي لك انا راه ماشي مشكله. هاك حطها حطي في الكاس بلا ما تحرك. حتى فرماجه طرح وكبرك حدا البيضه. لا غتجلسي هنا. انا ما عنديش مع دوري البيضه. امينه دوري. وهاك الفرماج هاك الطبسيه. خليني نجي نتسنى. طرح يلا زين طرح. صح قلنا لا هي غتجي حداك. كيفاش الفرماج وبقيت دير هنايا هاك شد وشد انا غادي نخليني نجمع هذا شد دير هنا في هذا البريد
ماشي. كتاكل مسكينه، شوف فيها الجوع، تاكل ما ترضع وليداتها.